بنتك يا عراق، بنتك يا عراق افرح لفرحتها، بنتك يا عراق افرح لفرحتها، من تأدي القسم صادقة بدمعتها، نذر نذرة نفسها الخدمة الأجيال، ابشر واعتبر أدت رسالتها. بنتك جاهدت بالعلم والأخلاق بحيث بزودها منخذت شهادتها، بنتك ما حكت بالطائفية وياك، بنتك ما حكت بالطائفية وياك، بنت العلم بس العلم رايتها، بلوان العلم ترسم حلمها سنين، بدعاء الوالدة تحققت غايتها. هاي النومست راية عشيرتها وتنومست بيها شوارب اخوتها، هاي تستحي ومن مستحاها تموت اذا مر الهوى بطارف عبايتها. بنتك ما حكت بالطائفية وياك، بنت العلم بس العلم رايتها، بلوان العلم ترسم حلمها سنين، بدعاء الوالدة تحققت غايتها. هاي النومست راية عشيرتها وتنومست بيها شوارب اخوتها، هاي تستحي ومن مستحاها تموت اذا مر الهوى بطارف عبايتها. البقت بحجابها اقبال الفضائيات، البقت بحجابها قبال الفضائيات، هاي الصفنة العفة على عفتها، هاي ام الهلا، ام الهلا من البصرة للحدباء، سنة وشيعة تلتم على سفرتها، تخرجت هسه حتى تخرج لنا اجيال، بس اجيال متوحدة بكلمتها. هاي سجدت وباست تراب القاع، دا شوف ترابك الهسه على قصتها، وجت تقسم بقاعك ما تخونك يوم، ابوها انت ويظل اسمك بذمتها، ولو تلقى الصليب الحرز لو قرآن لو صورة شهيد العاف حلقتها، وذا ما تلقى ذني اتأكد انت بهاي تلقى الخارطة معلقة برقبتها. هاي الهلهلت، هاي الهلهلت للنصر والتابوت، هاي العالسواتر طاحوا اخوتها، هاي شافت المرجع يشيل يديه يظل يدعي لها وعرفت معزتها، هاي الوقفة ويلفت وضد الريح، نعم مثل الجبل كانت بوقفتها، وتقلك انت فوق القبعة العراس، قسمت وبشرف ادت تحيتها، لذلك توقف قبال الكفيل بزود، ومن شف القمر تاخذ بشارتها.